السلام عليكم حبيباتي، وينكم؟ شعاملين؟ شنو اخباركم؟ شنو جديدكم؟ شعامله فيكم السخانه الساعة؟ قبل كل شيء شعامله فيكم السخانه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا ديما بخير ونعمه. وانتم تشاهدوا الفيديو اليوم، فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد وعوده بعد غياب، واول فيديو هذايا من بعد فيديو العيد الكبير. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وان شاء الله يكون في المتناول، وان شاء الله تستمتعوا ويبدل لكم هكا من ال mood ويشجعكم على الروتين والقضية في السخانه هذيا. هذاك ما نحبه الكل. ان شاء الله يكون فيديو باهي. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. شنو نقول انا؟ يا ربي توحشتكم، بالطبيعة توحشتكم برشا برشا برشا. ربي يخليكم ليا. شكرا على سؤالكم وشكرا على تعاليقكم المزيانه، وشكرا برشا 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 اللي باركتوا لي بعيد ميلادي، اللي انا هبطت post déjà، ما خلطتش باش نصور فيديو الحقيقه، هبطت juste post اكاهو. نشكركم برشا على تعاليقكم الحلوة وتشجيعكم ليا وكلامكم المزيان، وباركتوا لي بعيد ميلادي. بوسه كبيرة ليكم، بوسكم بوسه كبيره، و merci merci merci. اول حاجة قبل ما نبداو نهروا، لان احنا هرينا déjà ça y est، نحب نفكركم باش تعملوا اشتراك القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنساوش باش تعملوا subscribe، اشتراك، abonner في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من القناه، و commentaire مزيان يطلع لنا الفيديو. بالطبيعة ما تنسيوش ال like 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 للفيديو. ربي يخليكم ان شاء الله. كما تشوفوا نهاير شميسة الحقيقة لهنا البنات، تقريبا 8 7 7 7:30، 7:15 في ال zone هذيك الوقت. قلت خليني نقضي تك تك vite fait قبل 8، لازمني الدنيا تشيح ونسكر الدار باش ما تسخنش القايله معناتها في الدار، فهمتوني؟ هكا هاكم تراو دخلت البيت السالة، بيت سالة باردة البنات، واحد يفرش جرية فميكا ويرقد. الحقيقة الدار الفوقانية ماهيش تاع نوم، déjà الدار الفوقانية ما فيهاش climatiseur، راهي سخونة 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 سخونة. بيوت النوم ما يتقربوش، بيوت النوم ما يتقربوش. راهو يا البنات في الصيف ما نكذبش عليكم، نفرشوهم وننظموهم ونرتبوهم وكهو، نقعدوا juste كان باش نلبسوا حوايجنا. déjà الحوايج يمكن نهبطوهم يبردوا، صدقوني القطعة نجبدوها من ال glace ولا من الخزانة تشوشت بسخانة، تشوشت tellement سخونة الدار الفوقانية، شيء غريب، سخونة سخونة سخونة. ونحنا bon الدار الفوقانية البنات يعني شفت من ال quatre faces، من ال quatre faces محلولة، ماهيش لاصقة في حيط متاع دار أخرى بجنبنا وإلا دار أخرى قدامنا. الحيوط الأربعة منهم من الشمس، منهم الربي الفوقانية. يمكن اللوطانية فما حيط كي لاصق جيراننا، هو مش لاصق لاصق جيراننا، ما فما حيط آخر عرفتك اللي ظلل عليه، ممكن هذاك علاش باردة شوية اللوطانية وزيد مظللة شوية. نحسها اللوطانية خير من الفوقانية معناتها في الظل في البرود، وزيد مبنية من فوق، فهمتوني؟ ديما دار فوقانية تكوي، قد ما نمسحوها قد ما نبردوها قد ما نظللوها ونحاولوا هكا نسمة تسرق بشوية شي، الحيوط القاعة ال parterre يكوي. هذه معروفة الدار الفوقانية ديما سخونة. حاسي قلت لكم دخلت على بيت الصالة كاري قلتها وكنستها ولميتك الفروشات اللي فيها، ولهنا جيت على بيت القعاد كيف كيف، يعني باش نحاول باش معناتها حسير هذه من الحسيرة ما هزيتهاش من ثاني عيد. ثاني عيد عملتها كان هكذا خفيفة الصباح vite fait، جاونا ضيفين والعشية والكل كلمونا جايين ضيفينا، donc رتبتها والكل كيك من فوق الفوق، ما نكذبش عليكم خاطرها نظيفة هي déjà. حسيل ولهنا هوكا من العيد نمسح من فوق الفوق. حسيل وهي شنيا الحكاية الكل؟ بالله لقيت شوية غبرة تحت الحسيرة، اكا هو متريكن تريكن نمسحهم، نحط ديما خشت المسحان ونمسح تحت البنك، نمسح الكوانات دوبا تحت الحسيرة بركاك باش نعمل كنسة نحي. تعرفوني نتجنب ديما الكنسين، اما قلت خليني نكنس خاطر دوبا باش نعمل خيشة اكا هو مانيش باش نسيق، فهمتوني؟ باش فيسع فيسع نسكر الدار، هذاك علاش راهو هكا باش نحط لهنا نكنس. و entre-temps en principe امي قاعدة طيب في الفطور، تحضر في الفطور. هذه صباح راهو. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. شو نقول يا ربي؟ كنت نحكي هنا قلت لكم ايه، قلت لكم باش نكمل نمسحها ونظللها ونرتبها ونعمل كطشة الفيتوكس. انا في الصيف البخور مبخر العشية، مخر مع المغرب هكاكا نعمل تبخيره. اما شفت في القايله البنات وقضية صباح هكا، حب بعد ما نكمل نشم ريحه الفيتوكس، ومش اي فيتوكس، اكل فيتوكس الاصفر، ديبتوكس، فيتوكس اللي هو الدبوزه الصفراء الخطا نتاعها احمر، هذيك نتاعنا نتاع قبل، لو انها ريحتها تبدلت حاسيلو ما عادش كيما الريحة نتاع معناتها الفيتوكس اللي كان قبل. حاسيلو هكا لهني عملت مسحه تحت البناك والكوانات منا من غادي وكهو. مانيش نهز برشا برشا البنات، خاطر شوفوا شمس شمس، شو نقول لكم، نار وكهو. heureusement ما سخنتش برشا، دوبا دخلت ريحه الشمس شويه، اك جرايه شمست وتكبست شويه، فهمتوني؟ صدقوني حتى جرايه كي تكبست وتشمست، ريحه الشمس ولت في البيوت مع ريحه الفيتوكس، مع واحد بعد يفطر يعمل دوش، البيت مزرله، قيلوله. شو نقول لكم، والله شو نقول لكم، هذيك انا واحدة من الناس، وهذه الحقيقة واحد يتمتع بها، ما نكذبش عليكم، week-end راهو يعني واحد نعرف ناس تتخادم، ناس تجري على الخبزة، تجري من بلاصة لبلاصة، خدمة، transport، كيران، كراهب، متروات، ساقيهم، تاكسيات. ان شاء الله ربي يكون في العون الناس الكل، وقويل يا لطيف، العالم الكل قاعد يتعدى بالحكاية السخانة هذيا مش normal، مع طبقة الأوزون قاعدة تتحل، ما عندرا شنو وندرا شنو. حاسيلو تي ستر الله ستر، لا لاباس لاباس لاباس، تنعديوها كيما عدينا اي عام وكيما عدينا العوام الكل وكهو، ما عندناش حل اخر معناتها. الماء وكهو، واحد ينقص شوية من le maximum من الماء. هاكم تراو ولا حتى تسيق، هاكم تراو معناتها ما حبيتش نصب ماء، juste هكا ستايل هذاك حطيت فيه produit نتاع مسحان. اللي تعرفوني déjà، اللي يعرفوني ومتبعيني يعرفوا ال produit هذا اللي نستعمل فيه ديما ديما. حطيت ال produit نتاع المسحان نتاعي هذاك وعملت هاكم تراو مسحه خفيفه، بليتك الخيشه من الاول بالباهي بالباهي، ومسحت وجبدت هكا بالسليته، ومن بعد نزيد نعاود نمسح ونشفها بالباهي. حشيلو الجبيده، السليته ولا ال raclette ولا كل حد شي يسميها، تكسرت لي، تكسرت والله. كان نقول كيفاش تكسرت تضحكوا علي. علاش نحصر في خنفوس ولا في جراده ترطافك على العيد، تكسرت مشيت تيكا. ان شاء الله، ان شاء الله تجي كعبه اخرى، مش مشكل. هذيك اللي شكرتها لكم، تتفكروا فما فيديو قلت لكم ال raclette هذيك قديمة من العصور الوسطى، قديمة قديمة راهي ال raclette هذيك، تعرفوا معناتها عرفتوا من دارنا الوطنيه، ملي كملنا دار الوطنيه. راهو امي كي عرست، عرست في بيت مع حماتها وحموها وسلفها، زوز سلاف وزوز لوزات، وامي معناتها معاهم دخلت يعني على زوز سلاف وزوز لوزات كيكا، زوز سلاف وزوز لوزات وحماتها وحموها، هكا هما في بيت. بشوية بشويه، بسم الله ما شاء الله، خذيت الارض وبنيت، تشوفوا تبارك الله، معناتها الصبر وكهو يا البنات، الصبر. هنا نظفت خزينة الصبابط، في بالي الفيديو التليفون قاعد يسجل. حسيلو ما سجليش. نظف فيها من داخل، مسحتها زيادة من داخل ورتبتها، نظمت الصبابط ومسحتهم، وجيت لهنا باش نمسحها من فوق. شو نقول يا ربي انا؟ المهم جيت لهنا باش نعملها مسحه من فوق، حطيتها البنات، تتراو وين حطيتها؟ حطيتها فوق القاعده، عندنا قاعدة في الفيراندا، حاطه الخزينة نتاع الصبابط فوق منها. لهنا باش نشفها والكل، حاطه الخزينة نتاع الصبابط فوق منها. علاش بعدتها؟ اول حاجة على الشمس، خاطر الشمس العشية تتغرب direct فك البلاصة نتاع الخزينة هذه. pourtant عاملين rideau هيك الخزينه، ريتوها فوقك الدرجة وين الكرسي هيك فميك، وال machine نحطها على جنب هكا على الطرف من هنا. انا كان نعمل installation تاع ماء في البلكونه الفوق، ميزاب ويعدي لي للرجاره، فهمتوني؟ ميزاب نتاع الماء ويعدي direct للسيفونه، نولي ال machine نطلعها الفوق ونولي صابون ديما الفوق يتغسل، ونولي نرتاح منها machine تاع الصابون، تقعد لي دوبا خزينة الصبابط هكا. حشيل الحكاية هذيا معناتها مازالت مش طاوية البنات، والله صدقوني مده هذي عندي حاجات نركح فيها، ان شاء الله ربي يسهل وكهو. ترحكي لكم شوية شويه، صبر بركة معايا، حشيل باذن الله لاباس. المهم حطيناها فميكا. وحاجه اخرى علاش خزينة الصبابط فميكا؟ القطاطس يطلعوا عاملينها كالدروج، يطلعوا فوق منها ومن بعد ينقزوا على السور، خاطر قريبه للسور هي بلاصتها، ويطلعوا يخرجوا للشارع. حاشيلو تسمع كان طف تاع القطوس يطلع طف طف، هيا باش تكسروها. وقبل كسروا لنا خزينة معناتها مش كيما هذه، خزينة الصبابة العريان، عرفتوها الخزينة معناتها اللي تبدا étagère étagère اما عريانه من بلاش بيبان، خزينة الصبابة العادية كالقدم هذوكم اللي طلعوا قبل. كسروا هنا زيدا كيما هكاك محطوطة فم يطلعوا طاف طاف، تكسرت مشيت على روح. دفعت بلي برا، قلنا قطوس ما يعرفش. عاد تويكا قلت لهم باش ترزوني فيها، مزدت فرحانة بها. هاي نحى عليا طلعها فميكا وكهو، فهمتوني؟ هكا كملت مسحت ونظفت الكوجينة والدوش كالعادة كيما تعرفوني، وخليتها تشيح هكا الدنيا الكل. وامي قلت لكم entre-temps قاعدة تحضر في الفطور باش تعمل لنا مصلي علوش. كليتو حقا، كليتو اللحم، كليتو المشوي باز راكم كليتو حاشيلو اللحم، الحمد لله وكهو. المهم جيت لهنا باش تعمل لنا مصلي علوش. خذيت هذه تابل فيح معناتها تابل، وهذايا كركم، ولا ماني عارفه السنة باش تعاول، normalement باش نعاولو السنة خاطر مع العوله ما عادش. وهذا فلفل اكحل باش نعاولو معناتها تابل، باش تاخذ تابل وتنصور معاكم كيفاش امي تعمل التابل والفحات. هذايا زعتر، هاكم تراو الكمية، هاكم تراو فيها حاشيلو. وهذايا كليل، كليل وزعتر، كركم، تابل وفلفل اكحل، رشه ملح بالطبيعه. وهذه رشه الملح، وباش تعصر فيها normalement شطر كعبه قارص. كان عندك قارص صغير حط كعبه كامله، ومغرفه زيت زيتونه، وتخلطهم بالباهي بالباهي بالباهي. ومن بعد تزيدهم الكيتا ماء وتخلط هذاك الكل. هاكا لهنا نشوفوا كيفاش. ولهنا نكيتة زيت زيتونه حسب التقريب، زيت زيتونه مغرفتين ماكله كبار زيت زيتونه على الكمية هذه اللي تراو فيها، معناتها راكم تراو نتوما وديما عينك ميزانك. هذه التتبيله معناتها نتاع لا اله الا الله، تتبيله نتاع المصلي باش نعملوه مصلي في الفورمة يا البنات، مش في ال four، في الفورمه، اك الفورمة الطنجره المدوره اللي في وسطها هكا دوره نقبه، معناتها هذيك باش نعملوه هذيك. فما عباد ما تعرفهاش، ما نعرفش انا هذيك علاش نفسر، ان شاء الله تفسيري برك يكون واضح، فهمتوا عادة؟ ولهذا الثوم، باهي الثوم لهنا باش نقول لكم astuce على الثوم. امي تاخذ ثوم تقشرو الكل، مثلا خديت ربطه تقشرها الكل البنات، الربطه ذيك ترحيها والا تهرسها بالمهريس والا باللي حاجة اللي قاعدة، ولا تبرشها، الحاجة اللي تعمل بها الثوم معناتها. ومن بعد تعبيها في حكه كيما ريتوها، تحط عليها نكيته زيت نباتي، وتحط عليها عصره قارص، ويقعد لكم الثوم عبارة فرشك، عبارة توا معناتها رحيتوه هكا. هذيك هي الطريقة باش تقعدوش في كل مرة وانتم هاكم تقشروا في الثوم. وانا الثوم في الكوجينه في التطيب الثوم يضيع الوقت نحسه والله ياسر، معناتها كان خاصة تبدا مقرونة معناتها قلت تقشر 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 وتهرس وترحي. ولهنا خذيت هاكا بالفتروشه، احنا أربعة في العائلة، هذا دوبا فطور. العشاء حقيقة ما نتعشوش، نتعشاو يا غلة يا سليطة خضرة هكا هو، معناتها حكاية فارغة، فهمتوني؟ هاكم تراو لهنا هذه normalement البنات لحمة الكرومة متاكلة مذمومة، لحمة الكرومة متاكلة مذمومة. هيك تشد تنقبها هكا الفتروشة، اللحم هذاك تنقبو باش تدخلوا فيه الصوص بالباهي بالباهي بالباهي، ومعناتها كم تراو فيه تخلطوا بالكدا بالكدا بالكدا، وتحطوا في الفورمة كيما هكايا. ومن بعد تزيدوا شوية ماء وتحطوا على نار هادية باش يطيب بال vapeur وياخذ وقته ويطيب سلة سلة هكا. هذه هي طريقة ميمتي في المصلي. هذه جربتها معاكم قبل معناتها، وهلا تويكا ما عاودناها معاكم. اما جربتها يظهر لي معاكم قبل بالدجاج، عملناها بالدجاج اللي يحب، وعملناها بالحوت اللي يحب الدجاج وبالحوت. هاكم حطوا مصلي دجاج وحطوا معناتها يوميات صبية مصلي دجاج والا يوميات صبية مصلي اللي حاشتكم بيتا تخرج لكم حشيل. شنو اخر؟ ولهنايا هكا باش تحط بقية الخضرة وتزيدها الماء وتحطها على نار هادية وتسيب سله سله. اخيرا اخيرا اللمسة الاخيرة اكل طرفه القارص في الاخر بالكل. هايكا غاديكا تحط كرونديلات القارص، تصب الماء على جنب بالطبيعة، ردوا بالكم تصبوا فوق اللحم ولا فوق الخضرة، الفيح الكل يمشي. voilà، وهذا المصلي نتاعنا حضر، ونشعلوا الغاز ونوطيو فيه على الاخر ونخليوها تطيب سله سله. هذه تقريبا هنا 8 متاع الصباح البنات. وهنا مشيت لدار عزيزتي، شوفوا شنو نلقى عندها. خرجنا حسيلو فرشت الدار وخرجت، شوفوا شوفوا عندها طمطومات، بسم الله ما شاء الله، خسر تهبل. في العيد ما نصورش، كان ما عرفتش فيديو العيد وقتها صورت لكم ولا لي، والله نسيت. كي جيت اليوم عاد شوفوا فرحانة بهم، قلت والله ما نصور لكم. قلت لها يمي عزيزتي، قلت لها نجيب الجاجوات ونجمع الطماطم، ça y est حضرت. قالت لي كيك جماعة اخرى ويجا جمع، جيب الكاميونه واجمع. هما 5 كعبات طماطم. شوفوا ما شاء الله. وهذه لهني عندها النعناع هذايا، عندها حبق، عندها فليو، عندها كرموس، عندها خوخ، هكاك نبتات صغرونات صغرونات صغرونات، حتى مازالوا ما كبروش حسيلو. هذايا فليو البنات، ريحتها راي تهبل فليو، تعرفوا بسم الله ما شاء الله على ريحتها، والله ريحتها شو نقول لكم، تعشق تعشق تعشق. هذه طرف من الجردة متاع عزيزتي صورت لكم، راوه عندها محابس مسكينة تاخو، والله مش بالضرورة محبس، حتى بدون حتى سطل تعبيه وتحط فيه، تعرفوا ما شاء الله. هكا هو يا البنات. ولهنا رجعت لكم للدار بعد ما عملت لكم دورة في الخضار، نبدل لكم الجو باش نفرشوا اك الدار ونظللوها. عاد هنا شاحت والدنيا الكل تشمست وكهو ما عادش فيه. شو نقول انا يا ربي، شكنت باش نحكي؟ قلت لكم عادي بكري موضوع قبيلي، قلت لكم امي عرست، قلت لكم في دار حماتها. وشوفوا توا معناتها شو نقول انا لهنا، الصبر صدقوني ما تتعرس مع حماتك ولا برشا راه فيهم متعرس. هي صحيح الحرية من الاول وحدها، وصحيح واحد حر من اوله في داره ولا في دار كري، المهم وحده، المهم وحده، الحرية راهي وحدها. خاطر اشي يحط طبيعة على طبيعة، ايش يحط طبيعة على طبيعة، معناتها ايش يجيب الطبيعة هذه مع الطبيعة هذه، معناتها تجيب انت طبيعتك مع طبيعة العيلة اللي باش تدخل لها. تو انت راجلك تقول خذيتوا وقتكم وفهمتوا بعضكم كذا كذا، اما تو ايش يجيب طبيعة على طبيعة، معناتها ايه. شو نقول لكم، معناتها صعيبة، فهمتوني، صعيبة صعيبة صعيبة. هي مصارن في الكرش ويتعاركوا باللي باش تكون حماتك باهي وباللي باش يكون راجلك باهي وحموك باهي، اما باز باز معناتها مش باش تكون مرتاحة، باز باش تكون فما انت في داركم، صدقني انت في داركم مرتاحة. تي باز فما نسبة 10% 20% ماكش مرتاحة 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 sûr. معناتها نكروج هذايا معناتها sûr. لهنا البنات فرشت الحشيرة كنت حاطتها على البيج قلبتها على ال bleu. لهنا باهي، لهنا حطيت البنات راكم تراو خشت المسحان، حطيت فيها نكيتا جافيل ومسحتها بالجافيل، تولي ريحتها بنينه وتنضاف، تعرفوا تهبل، ترجع شو نقول لكم، ترجع جديدة جديدة جديدة. وهذه هي الدويره كيفاش résultat النهائية. تويكا باش نحط نعمل لكم فيها دوره الساعة ونحط نظللها ونمشيو نفطروا ومن بعد نحكيو حاشيلو. لهنا كملت حاشيلو اللي مازلت ما تشجعتش، وغدوة عندها curfew كيما هكا تقوم على الصباح تنحي عليها ال curfew اللي وراها الكل، تنقذ دنيتها الكل وترتاح. تقوني بعد ما تكمل راهي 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 راحة ما نحكي لكمش، والله راحة راحة راحة، خاصة في طقس كيما هكايا راحة ما مش نقول لكم ما تشتريش بالفلوس، والله ما تشتريها بالفلوس، والله راحة عالمية. حسيلو واحد يكمل ويقيل قيلولة، يرقد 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 ويقوم العشية. الحقيقة العشية نقوم نعاود تسيقة للفيراندا، مش تسيقة أما نبردها بشوية ماء مسحان والكل، ومن بعد نفرشو ونعملو قهوة ولا نعملو glace ولا نخرجو، ça dépend نتوما والاجواء هذيك. معناتها مانيش ديما الحقيقة كي نلقى فرصة نصور لكم، الله غالب. ان شاء الله ان شاء الله ما عادش نغيب عليكم ان شاء الله. هذه هي الفيتوكس اللي قلت لكم عليها، انا نعشق ريحة الفيتوكس في الصيف. شوفوا محلية الدنيا مظللة. تو باش نردك البيب ونهبطك ال rideau وتقعد الدنيا مظللة تهبل. هنا فطورنا حضر، امي باش ترمي اكي جراين الفلفل العزيز الغالي باش يزيدها فاح على فاح، ومن بعد نعبيو فطورنا العيلة الكل. ولهنا جينا هاكا باش نعبيو الفطور متاعنا. احضر هذه ماناش عارفة حشيلو، هذه المصلي متاعنا هاكم تراو فيه. وباش نهز انا حطيت الطاولة في الفيراندا بطبيعة وكويس التاي هذيك الاخير معناتها كيما تعودتوا عليا. شنو باش نقعد نهز بصحن بصحن باش نهزكم معايا ونجيبكم معايا، امي تعبي وانا نهز بصحن. والمعون كالعادة كيما تعودتوا عليا راني نغسل المعون entre temps، نحب كي نقعد على الطاولة. معناتها ما عنديش ماعون في lavabo، juste الصحنه اللي على الطاولة والكيسان اللي على الطاولة اكاهو. حبيباتي، نحبكم برشا برشا برشا. هكا تقريبا وصلت بكم لاخر الفيديو. ان شاء الله الفيديو اليوم عجبكم، وان شاء الله كان في المتناول، وان شاء الله حبيتوه. وبالطبيعه ما تنساونيش، اللي مازال ما عملش اشتراك القناة ما ينساش باش يعمل اشتراك القناه، ما ينساش باش يفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. subscribe، abonner، اشتراك، commentaire زاده مزيان و like للفيديو، خلي الفيديو نتاعنا يطلع. وبالطبيعه راني توحشتكم مرة اخرى ونحبكم برشا برشا برشا. وكما قلت لكم حبيباتي، حبيت نودكم معناتها بطاولتنا هذه، طويولتنا المزيانه، هاكم تراو فيه. حسيلو نودكم ولا نشهيكم، ان شاء الله قسمكم منها في الجنه. نحبكم برشا برشا، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد وروتين جديد. وهذه كويس متاعنا، ختامها مسك حسيلو. ومبقى كان نقول لكم زيد استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه مرة أخرى، وبوسة كبيرة لكم. تنسيوش الاشتراك وما تنسيوش ال commentaire المزيان واللايكات للفيديو. نقول لكم بسلام على خير و bye bye.